السلام عليكم، ازيكم عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير. احنا موجودين النهارده في مول اوتلت القديم اللي جنب جواهر البن في شارع النصر، قدام سوق بلد بورسعيد القديم، قدام برضو المسجد اللي بيتبنى. احنا طالعين النهارده عند ابو عزه. ابو عزه بيفتح باله كل يوم الساعه 2، كل يوم بيفتح باله الساعه 2. له صفحه على الفيس اسمها ابو عزه ستوك، تابعوه عشان هو بيقول بكره انا هفتح ايه، سواء رجالي اطفال حريمي، وعنده اسعار من اول 10 جنيه، 25 جنيه، 50 جنيه، ارخص الاسعار هتلاقيها عند ابو عزه. وكمان للجمله، الناس اللي عايزه جمله برضو هو بيبيع جملة. الناس اللي سألتني كتير أنا عايز جملة أروح فين، أدي واحد أهو تاجر جملة أهو، تقدر تروح له وتتواصل معاه، وأنا برضو هسيب لكم رقم التليفون بتاعه في آخر الفيديو. علشان كده أنا بقولك الحقي وشوف اللقط اللي موجودة في بلد بورسعيد عند أبو عزة. ما شاء الله من كتر الزحمة، كل يوم الساعة 2 هتلاقي عنده زحمة. خلاص الناس عرفت موعد فتح البلد بتاعته. هتلاقيني مش عارفة أصور كويس، يعني بجيب من هنا ومن هنا، بس أنا عايزة أوريكم المستوى عنده عامل إزاي. عنده من أول 25 جنيه، وساعات بيفتح أطفال والله من أول 10 جنيه. تمام. طبعا يعجبك هتاخدي، ما يعجبكيش ما تاخديش خالص. أنا كل اللي عليا اللي أنا بقولك في أماكن بتبيع بالسعر ده الرخيص، وفي اماكن برضو بتبيع بالسعر الغالي، بجيب لكم ده وبجيب لكم ده. عجبك هنا بتروحي وعجبك هنا بتروحي. ابو عزة موجود في مول اوتلت القديم في شارع النصر جنب جواهر البن، قدام سوق بلد بورسعيد القديم، في اول دور فوق محل مليكة. انا اسمي كريمة علي حسن، ودي قناتي. لو انتوا اول مرة تشوفوا القناة اوعى تنسوا تشتركوا في القناة وتفعلوا الجرس وتعملوا لي اعجاب وتشيروا لكل اصحابكم عشان تتابعوا كل جديد انا بقدمه عن بورسعيد. ويلا بينا بقى نشوف ابو عزة عنده ايه النهارده. بصوا يا جماعه الحلويات ديت، بصوا الجمدان ده، لا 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 لا، ده عظمه، ده عظمه، ده عظمه، ده عظمه، ده كل ده النهارده ب 100. بصوا يا جماعه الجمدان ده، ولا النهارده جمدان، ولا النهارده روقان. بصوا يا جماعه عظمه، ده عظمه النهارده، كل ده النهارده ب 100 جنيه في محلات ابو عزه النهارده. بصوا يا جماعه العظمه ديت 100 النهارده، 100 النهارده جمدان، 100 النهارده روقان. بصوا يا جماعه تحف وانتيكات النهارده بفضل الله، جمدان وروقان عندنا. بصوا يا جماعه التحف ديت كل ده النهارده بكام؟ ب 100 جنيه النهارده، ب 100 النهارده عندنا في محلات ابو عزه. لا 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 لا، ده عظمه، ده عظمه، ده عظمه، كل ده النهارده ب 100، كل ده النهارده ب 100. مهرجان عندنا النهارده، مهرجان عندنا تخفيض اسعار يا جماعه، كل ده النهارده بفضل الله ب 100 جنيه النهارده، ب 100 جنيه النهارده مهرجان، ب 100 جنيه النهارده حلويات. بصوا يا جماعه ده، بص الميني درس ده جامد قوي، ب 100 جنيه النهارده، ب 100 جنيه النهارده مهرجان. بصوا يا جماعه الحلويات ب 100 النهارده، بص الجردات دي النهارده ب 100، ده جمدان، ده عظمه دي النهارده، ده عظمه النهارده في محلات ابو عزه. بصوا يا جماعه عظمه، كل ده النهارده ب 100 جنيه، ولا النهارده جمدان، ولا النهارده روقان، كل ده النهارده يا جماعه ب 100 مهرجان. بصوا يا جماعه الحته ديت تحفه قوي دي، ده ب 100 جنيه النهارده، ده ب 100 جنيه النهارده، ده مهرجان، ده عظمه ده النهارده. بصوا يا جماعه حلويات النهارده، يلا على ابو 200 يا جماعه، ده عظمه ده. بصوا يا جماعه حلويات، انت عاوزه اهو، عاوزه ده خد يا باشا. حد عاوز حاجه يا جماعه؟ اللي عاوز حاجه وانا بعرض يقول لي ماشي هجيبه لك. بصوا يا جماعه الحلويات ديت، بصوا الجمدان ده، لا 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 لا، ده عظمه، ده عظمه، ده ب 200 النهارده، ب 200 النهارده، ب 200 النهارده، ولا النهارده، ولا النهارده جمدان. بصوا يا جماعه النهارده عظمه، النهارده عظمه، النهارده عظمه، النهارده عظمه، جمدان النهارده ب 200 جنيه النهارده، ب 200 جنيه النهارده، ولا النهارده حلويات. هنعرف بس يا جماعه كام حته وبعد كده كله يخش. ده جمدان النهارده ب 200 النهارده. بصوا يا جماعه الحلويات ديت ب 200 جنيه النهارده في محلات ابو عزه، ده عظمه ده باشا، عشان الناس كلها ما تزعلش بقى، كله عشان ما يزعلش. بصوا يا جماعه النهارده ب 200، هنطلع اهو يا استاذ ونخش. ده جمدان النهارده ب 200 جنيه. بصوا يا جماعه، لا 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 لا، هنطلع ونخش. ده جمدان ده جمدان ده عظمه ده النهارده يا جماعه. بصوا الحلويات ديت، بصوا الجمدان ده جمدان النهارده، ده جمدان النهارده. بصوا يا جماعه هنطلع يا استاذه وكله يخش عشان كله محدش يزعل، كله عشان محدش يزعل. ده جمدان يا جماعه، ده جمدان ده وروقان، ده كل ده النهارده ب 200 جنيه جمدان وروقان. بصوا يا جماعه ده عظمه، ده عظمه النهارده،
ده عظمه النهارده. بص يا جماعه ده حلو قوي، ده جامد، ده هات لي ابله الكاميرا، ده جمدان. يعني انا دخلت يا جماعه جوه ده جمدان، ده جمدان، ده بص يا باشا ده جمدان وروقان. بص يا جماعه كل ده النهارده ب 200، كل ده النهارده عندنا في محلات ابو عزه. بص الجمدان ده يا جماعه ب 200 جنيه النهارده، 200 جنيه النهارده دمار، 200 جنيه النهارده دمار عندنا. بص يا جماعه نعرف كام حته بس وخلاص. بص يا جماعه دول النهارده ب 200. بص يا برد على كده، ده جمدان، ده جمدان، ده جمدان، ده كل ده النهارده ب 200 جنيه. بص يا جماعه عظمه عندنا النهارده، عظمه بفضل الله. عندنا حلويات النهارده، عندنا النهارده يا جماعه الجامب سيت اهو النهارده جمدان، النهارده روقان، النهارده تحف وانتيكات النهارده. بص يا جماعه تحف، كل ده النهارده بفضل الله في محلات ابو عزه. بص الجمدان ده يا جماعه عشان الناس بس تخش هنا يا جماعه اهو، عشان الناس تخش. يلا يا جماعه اللي عاوز يخش يا جماعه اهو، اللي عاوز يخش هنا اهو، خش يا استاذ اللي عاوز يخش. ده جمدان وروقان، اللي يخش بقى خش يا باشا محلات ابو عزه. يلا يا جماعه اللي عاوز يخش يا باشا، اللي عاوز يخش ماشي يا جماعه. كل ده النهارده ب 200 جنيه دمار شامل، دمار شامل النهارده في محلات ابو عزه. النهارده ده مهرجان، ده النهارده ده حلويات يا جماعه النهارده في محلات ابو عزه. عندنا اسعارنا يا جماعه 25 البلوزه يا جماعه، البلوزه يا لوزه النهارده ب 25. عندي بنطلون ترنج السمر ميلتون بكام؟ لا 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 ده عظمه، ده عظمه، ده لا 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 جمدان ب 100 جنيه النهارده، ب 100 جنيه النهارده الليجن النهارده يا جماعه، والمظبوط اهوت والبنطلون الترنج كل ده النهارده ب 100. بصوا يا جماعه جمدان النهارده ب 100 جنيه. عندنا اسعارنا النهارده بكام؟ رجاله اهو يا جماعه ب 50 جنيه، رجاله وحريم اهو ب 50 جنيه بفضل الله. البلوزات بكام النهارده؟ بصوا يا جماعه كل ده النهارده ب 50 جنيه دمار، كل ده النهارده دمار شامل ب 50. الجنس النهارده يا جماعه ب 100 جنيه، بنطلون الجنس النهارده ب 100 جنيه، بنطلون الجنس النهارده ب 100 جنيه. مهرجان يا جماعه النهارده، مهرجان وتحف وانتيكات. اسعارنا النهارده من اول 25. هنكسب مين النهارده؟ هنكسب روشان يا جماعه النهارده، بس كسبانه معانا النهارده بفضل الله. وهنكسب مين النهارده؟ اي حاجه موجوده هنا بكام؟ ب 100. ب 100. بص ماشي. ب100 اي حاجه هنا ب100 ب100 ب100. اي حاجه من اللي بنشوفها دي ب100. شايفين دي حلوه، دي حلوه قوي برضه ب100. حلو. ليه بنلبسها؟ مش نيجي نلبسها ولا ايه؟ جميله، الوانها جميله. اي حاجه هنا ب100. هو عمال يجيب اهو، شايفين؟ بص اي حاجه هنا ب100. حلوه الشيفون دي. بص يا عمرو، بص يا استاذه، حلوه الشيفون دي 100 جنيه ده، ده ب 100 الله. جنيه. ايوه بص الحلويات ب 100 جنيه. حلو قوي الجرد ده. بصوا شايفين ب 100 جنيه، ب 100 جنيه. اي حاجه هنا ب 100 جنيه، دمار دمار ب 100 جنيه دمار. ما شاء الله، ب 100 جنيه. بصوا مقاسات، مقاسات كبيره، مقاسات ما شاء الله ب 100 جنيه، ب 100 جنيه، ب 100 جنيه. اي حاجه هنا ب 100 جنيه، اي حاجه هنا ب 100 جنيه. بص كده ب 100 جنيه. حلوه برضه. تعال بص على البلوزه دي من اظبط البلوزات. حلوه دي ب 100. اي حاجه هنا ب 100 جنيه، ده ب 50 جنيه. اي حاجه على الستاند هنا ب 50 جنيه. بصوا ب 50 جنيه. اي حاجه هنا ب 50 جنيه. هجيب لكم من قدام. وبرضو اي حاجه هنا ب 50 جنيه. جوه هو ده كله ده؟ انت جايبه حاجات انا ما لقيتش دول، ما طلعتش ب 50 جنيه اهو، ب 50 جنيه. طب في حاجات جت وقت عادي. عايزه اوريكم برضو السبورت عامل ازاي. ما انت عماله تشيل السبورت مني برضو ليه؟ ب 100. السبورت برضو ب 100. مش هيبان.
وانت الجرس اهو الاستاذ عايشه. البناطيل اهي اي بنطلون ب100 في المحل ده، في المحل ده. بصوا بقى ب25. بصوا بقى عندي كده ب25. في الاستندات الرخيصة دي دوري فيها واتعبي نفسك شوية. مادام قررتي تنزلي بلد بورسعيد يبقى اديلها حقها في انك تدوري في الاستندات حتى الرخيصة دي. هتلاقي فيها قطعة او 2 أو 3 مميزين كده انت محتاجاهم او اكتر طبعا. انت وبختك بقى وانت وحظك. وده كان المكان بتاعنا النهاردة. ما تنسوش تشتركوا في القناة وتفعلوا الجرس وتعملوا لي اعجاب وتشيروا لكل اصحابكم. السلام عليكم.